السلام عليكم. راني شوية مبحبح، بصح اسمعوا النصيحة. النصيحة الرابعة، اخي المعتمر، اختي المعتمره، انت كي تروح للعمرة بالفيزا عمره، سواء انا رحت وحدك ولا مع الوكالة، ولا ما تسناش المرشد. زعما الا مرضت ما تسناش المرشد يقوم بك، parce que المرشد راه عنده 50 محشي يلتهى بكم كامل. تقدر تخدم نفسك بنفسك وخير من المرشد. شوف كيفاش دير اخي العزيز. بالفيزا ديالك عندك الحق، الا كنت مريض عندك الحق تعيط في اتصال 997، تتصل 997، l'ambulance يسقسيك واش من فيزا عندك، قول له فيزا عمره، يقول لك اعطيني ال maps exacte وين راك، واش من فندق ولا البلاصة اللي طايح فيها، يجيوك. صح، تبع كيما هذا اخونا، واحد الشيخ طاح لهم، عيطوا جاو. تبع هذا الفيديو نعاود نرجع. شوف، طح واحد مرض، شوف l'ambulance، تعيط l'ambulance، هاي واش تعيط؟ تعيط 997، تكتب 797، تعيط لهم يسقسوك واش ما عندك فيزا، عندك فيزا عمره، يجيو يديوك، ها يجيو يديوك حتى السبيطار مجانا، حتى الدواء مجانا. كيما شفتوا l'ambulance هذه خاوتي، عيط ل 997، جاه داه للسبيطار، داووه باطل، داووه باطل. هذه اول حاجة، وزادوا عطاو له الدواء مجانا. يعطيوك ticket فيه خمس صيدليات، les pharmacies خمسه، تروح لوحده فيهم تعطيها له، تعطي له برك الورقة، توري له الفيزا، تليفون ولا فرق، يعطيك دواء باطل ويقول لك كيفاش تشرب. السلام عليكم.